أزول نسوف يسون نقلا غادي تسداويت عبد الرحمن ميرا من ذلك شو من تسداويت نا لا رونتري يونيفرسيتير يفضل غورنا مس سعيداني سي سميس داس الوين تسداويت ريكتور لونيفرسيتي نفكايت اسنيني غادي تزوارا غازول فلاك ثاني بيرتي ميد فضل غورنا وزرا راه كان مالك كونيك دينين مرحبا يسيك ناك دينين مرحبا يسون وخامي مرحبا سون كتداويت عبد الرحمن وميرا نفكايت مرحبا التلفزيون ون مرحبا سنديون الحرمه اديو سنه السيناء تسداويت كني لان نسقر شكينا كني نحكو في تمثالين يعني تسداويت سمثا تربيه مس سعيداني صراحه ذلك شو من تسداويت سي لا رونتري يونيفرسيتير داين ايموراس دز تفرز كنيسي ناوين إن المذن وغال نغور باز إيس المذن كيف أسيش فلسيين سقاس 2015 2016 أشحال إن المذن نما ينوثن إتجرد سداويت نون نمشي توصيت قواليش ذنك شوم تسداويت 2015 2016 اسكواس هنا يعني نسالم ديالي اسكواس اسعدي في المذنه فين المذنه تسويع عطينا واش هو هاد الهضره كاينه تزداويت نلقايت زيس ازال من 46000 ان المذن واسكواس هنا 2015 2016 تزداويت تجرد ازال من 9067 نين المذن جديدا يعني يديون البكالوريا نسن كسكوسينا من 2015 لكن كنت تعلم باللي يعني لوبيراسيون هنا نسجل نجرد لي باشوليي جديدا تبدا لو موا دو جويي يعدان نكملاس كوكور اوت نفوك زيس تبرز تكس ديوث لوبيراسيون يلان يعني تسعة أزل مقران يعني ذات مورثنا سكوسينا يعني تسعة يوم الحرس يلان ذا مقران على خاطر نسعة أزل 360000 لي باشوليين يديكش من غلا تسداويت يعني العدد داينا يلزمت في لنا غاكني يلا نشد يمنا ونهيا تويله ثكوي ثكني يلا كل يوم اسنفك امكان القرايه باش كان يعني نتفكر يوث ليديا كاينه في العدد داينا غنقران ديون العدد اذا زمرت التنيت سي لو نومبر ديتيديون كثمورت تونس نكوني العدد داينا نستقبليت اون بروميير اني أنا إذا تويلة تكويت نغلف نسلم ديالين يعني هي هند أنا إذا يسلم هذا النغ الواحد الإدارة النغ دعني في كان دافوس يتوقفن أنا إذا دعني لا ديريكسيون ليكول سوبيريور ناسيونال دانفورماتيك دعني تفكاد يعني يون وفود يقرزن كاينه والحمد لله يعني اون ريوسي لوبيراسيون هنا دي انسكريبسيون دي نوفو باشوليي وتسويعتينا كل يوم النادي ود الباكي ساسكوسينا ثاني نسعى مشان القرايه ناس وتسمح تاع كان دعني تستويت نلقايت تستقبل ازال من 9067 نين المذن جديد تربيه دونك تسداويت عبد الرحمن ميران نزران تفرقه في سيني مكوان الا الكومبيوس نترقاو زموران ديال الكاثوره الا الكومبيوس نبوداو عندها تسيلين ديس زال 29000 ان المذن يقارن ديالنا ما رانزور الكومبيوس هي نترقاو زمور الوحين ذا الكومبيوس نبوداو شحال ناس المذن 90 ناس يشفنا سيا لي بروفيسور لي زونسينيون اكس غارين سين لي كومبيوس هاد سميتها كني الحباب النغ عاد طلعين على التلفزيون يعني سوالنا كاينه يسهلن تزداويت نلقايت سوره 9 3 انتقال يوم الكومبيوس نترقاو زمور 3 غادي نغورس ثورة غنهضر في سن لي كومبيوس كان الكومبيوس مزوار اني ذات تزداويت عبد الرحمن وميرا سواسنا 1983 زيس ازال من 13000 مكان معناها زيس اكثر من 19000 نين المذن
دونك الا الحرص ذا مقران داينه في الكامبوس هنا. الا الكامبوس نطن لو دوزيام ولا ابو داو ديال الكامبوس يسعى نزال 29000 مكان القرايه وزيد 25000 للمدن. دونك يزمر هذا يرفض انكور 4000 نين المدن. يرفض ازال من 4000 نين المدن كسوسنا ان شاء الله هاد يفدون. العدد دا كويس يعني لي زيتيديون اللي داينا تسداويت عبد الرحمن وميرا نسعى ازال اكثر من 45000 نين المدن قريب 46000 مالا غادي نحسب اكويت لي زيتيديون اللي ليسونس الماستر الوحيد الدكتوراه. Très bien. Alors, شحال لي زونسيون يس المدن خاطر هو الشيفر اكزاكت يس المدن اسكوسيني عدن 2014 2015 نسعى مازال 1500 نس المدن وسكوسينا نرناد الى عددين نرناد ازال 134 نس المدن القرايه يعلاين نرناد 66 ذاغني لي زوسبيتالو يونيفرسيتير. دونك الحمد لله اقليه تقريبا نوض ازال 1700 تقريبا 2000 لي زونسينيون يستوي خاصكن يعني غاسمي تبدا شويت كان لي زونسينيون تبدا 14 لي زونسينيون الواحد 240 نين المدن. فوالا دونك يعني نبغي غادي تروح اون كريشندو اليونيفرسيتي تسداويت نفقايت تروح سلعقل دا شو كان سما العمل تتصور البغي انشتا ذا نصفرح مسوطاس لما انا امس سعيدانيه ما غادي زريون سي شفانا سيا سين لي كومبوسيين وديك فانا راه مين يراكم الحالي وكنا تفهم فرانغي فقايت مين يخص وكالك فقايتي وكنا ذنو غاث تروح مالمين تم مدينه القصار زكان قلاوي فقايت على كل حال تروح مدا النهار مدينه الوضع ميزور تساوي يقتو هي يا كان على حسب الكلوية لا حكيتين الوضع ميزور في الجدي وكنا تستقبل الى المدن باش يشفنا ساعه لا نولي توجه مواضيع نروح مواضيع نمد الشيوخ نمد المدن مسلي غتشوف واحد العلاقه كيفين الوضع ميزور هذا الناس وفوس الطريق ديال الحساب ديال هكا. الكامبوس اللي الوضع ميزور ديال الكامبوس يسعى نزال من 4100 مكان يبدا الشغل الزيس اسكوس 2011 2012 وسكوسينا يوجد يعني ليسونسيال يوجد مازال كاينه كرا لي بتيت خوتوش نخدميتنت مي يعني وين يعني تويلات القرايه لي زونفيتياتر لي سال دونسينيمون لو بلوك دو ادمينستراتيف لو بلوك دي زونسينيون لو سونتر دو كالكول لي لابوراتوار بيداغوجيك تويلات كويت وجدا مازال كاين كرا لي زيسباس فير كرا لي زيسكاليي كرا لونطري برينسيبال نتسداويت تويلات كاينه يعني ومطرره فين يعني القديش نتسداويت سور لو بلان فورماسيون الوحيد لا ريشيرش. الكامبوس هنا نغاش اسكوسينا ان شاء الله تنستقبل وثندي زيكني سكواس 2009 عندك لي وثيك ربي الخير الاستاذ مرابط ونيلان ذا سلوين تسداويت يسعى كاينه الفكره كني على دياوي لا فاكولتين الدرواغ غلطمنات الوضع ميزور معنا كسكواس 2009 لما الساينه يعني لي دوني بدلنت لونيفرسيتي تمغور تطقس لي زيفيكتيف بدلان لا كونفيغوراسيون سكويت يعني تبدل وتورا يعني تسويعتين واش نهضر كاينه وجيلين ديال كوني نبدا يعني نزار يواشو مثلها لا فاكولتينا اميزور امكالت نريادابتي en fonction des besoins نتسويعتين pour faire face à la rentrée universitaire pour prendre en charge correctement l'étudiant pour permettre des espaces يعني يلهان ايوا المدنه غيس المدنه
لاطاينس لي كوموديتي لان دينا كتمنا طاينا الوضع ميزور مزرب باللي لا فاكولتي دي سيونس اكزاكت والكونساي دو ديريكسيون يعني يلزم بوال والكونساي سيونتيفيك نتسداوي عبد الرحمن وميرا غني يفكد الرئيس كاينه ونندا كويثنا غنتفق كويثنا غكني على دنيا الكومبيوسينا الى فاكولتي دي سيونس اكزاكت نسميتي كان وإذا كني عدت اللاين لا فاكولتي سيونس اكزاكت تسعة مازال 4000 نين المدن تسعة مازال 200 يس المدن القرايه واحد لا فورماسيون ديال لا فاكولتي هنا à 85% حوايج لوتي انفورماتيك قيمة كران التاويلات يعني يلزمنا ديالين وخاصة الديبارتمون لا شيمي اقلينا غننتهي ان شاء الله السنه على السمانتين دي الدول هذا فاكن يعني زمر غادي نغتورا نسعى التاويلات اكويت اكني لا فاكولتي هنا تلحو امشي لاق والسينا نبدا لي كوري مزوره لا فاكولتي هنا لي سيونس اكزاكت الوضع ميزور انذا المدن الماتيماتيك انفورماتيك المدن سيونس لا ماتيير خدمن لي بروميي كور نسن ونكي حضرا لي كورينا الصباحي أربح ثفاث مين ذاك انترنت دين لا فاكولتي الوضع ميزور ذا شو كان ذاك سال نسعان كونين نند ذاك لان خير لي زيتيديون اسي شفنا سايين قارن دمكن خصن تساويلات امي فردان لي تروطوار قارن دو جيدنا راه اول زوارت الزيس قلينا مدينه وجيده راه 100% لانس الحوايج يخصن لا معنى ماشي غادي نزمنا تحبس لا فاكولتي واك نص دي مراره شي عام لي زيتيديون عند الصوت مسايين غوغوري شبانويين الواحد لي زيتيديون اسكو زيت اريفي اسايين ريغلي سو بروبليم انا مازال ملي مدام كان وغورن لان الواحد بيت مثلنا يسمى ذن لا فاكولتي دي سيونس اكزاكت اذا نند باللي ونهي راه يمنا ونجي دابا باش نروح خصني كرا التاويلات معنا اشتينا مره يعني نكوني نفهميت نزرات ونتراجعوا باللي هذيلين شرانا ني قبل كاينه قلنا وعينا ميات سمشتها كان اثمتنا سواء المدن رئيس المدن لا فاكولتي هنا القرايه صداخل لي زونفي القرايه صداخل لي صال القرايه صداخل لي بلوك دو لابوراتوار لي بلوك بيداغوجيك الخدمه الاداره صداخل لي بيرو الخدمه نيس المدن صداخل البيروات نسن ونقرا لي تروطوار ونقرا بردان صح لا نشرن التاويلات كاينه يخص لا نشرن بردان مازالو نخدم راه البودرون لا نشرن لي تروطوار نخدم راه السيمان مي الحوايج هنا غادسن الدسن وقت اللي غادي نخدم الزيسن زمر غادي السمانه ان شاء الله انيزولني كنت يعني لا بارتي يعني دا على تخدم لا فاكولتي دي سيونس اكزاكت وخدمن يعني جيون الكالم ديال لا سيرينيتي ونذا على ديلين tous les moyens nécessaires que ce soit sur le plan pédagogique, bien sur le plan administratif, bien sur le plan recherche, de telle manière à ce que cette faculté fonctionne normalement. Il reste effectivement quelques travaux à faire, d'aménagement, normalement, essentiellement des travaux d'aménagement à finaliser. Ça va prendre encore quelques semaines. مازال نقدر غني اغبل لا بيبليوتيك غني ديون البلوكي اللي نظام قران دا شبحان داو السعان وتفكرا ولي فكرا بتاتر ديالي زيس كاينه كرا العطلان واحد شهر دوزكن اكني على دي فاك مي التويله هي كويت نخدم يعني الحلول لا بيبليوتيك ندي ان اسباس ديديي يسمي سي لا بيبليوتيك le centre de calcul il est là, les laboratoires de physique d'Arni Ebzen, les amphithéâtres sont là, ils sont équipés correctement, la climatisation, la sonorisation, يعني شري لنا التويلات لان مي سي فري البرا كاينه يتبنات باللي البلوك لا بيبليوتيك ولي فكره ودي مدرا كاينه يعني وذمش يشبحن مي سافا فينير سي بيان ثنيت ذاك النين لي كوموديتي داخل لي بلوك اما بيداغوجيك اما دي لابوراتوار
اما لي زونفي وجدني الكلي لا معنى نتوالي ذاك الشتوى غير تدون شباب ربي ان ايتيديون نا ان بروفيسور نا ان انسينيون دو لونيفرسيتي ما غادي يروح غير لا فاكولتي ما يكش غير داخل دافرتيت نا ما يكش غير داخل لي غودرونا راه بريد يشباب ربي دا ندغ بالفلاس رزميرا راه غادي الحو كنيسي عجب لي ايتيديون زميرنا راه غادفو نقيمنا ما كبارا ما دونك بالك هذا عويق ذا غادي نثنيه هكا هذا عويق مي اني خدمن اني لا قدشان المذن ديس المذن ويانا ديمتقان يفوكن زيسن الغودرون زيسن لي تروطوار نسن زيسن لي زاكسي يعني تو لي مويان سون ريوني مازال لا بارتي اللي لا بيبليوتيك لا بارتي اللي لا بيبليوتيك سي اون بارتي كي فا اتر ايزولي حاش ما فوكن زيس لي ترافو. C'est une question d'un mois, un mois et demi, 2 mois maximum. ذيني تفك لا بيبليوتيك هنا. كي او نديني باللي ان المذنه غني غاس المذنه غادي يروح لنا طمنات الوضع ميزور غا الكومبيوسينا جديد واللي تروح راس لي بوت واللي تروح واللي خدم راه كبرتيت هذه خدم دون دي كونديسيون يعني اونورابل دون دي كونديسيون نورمال دون دي كونديسيون اكسبتابل واش ديني باللي لي كونديسيون على تسعون دينك الوضع ميزور ونسعنا ذينا الكومبيوسينا نترقاو الزمور ادفكا كاينه خير المسؤوله كاينه ذي مشطح لا فاكولتي دي سيونس اكزاكت ذينا الكومبيوسينا نترقاو الزمور 9 مازال 6 لي زونفيتياتر الوضع ميزور 9 10 ذاك الوضع ذاك ترقاو الزمور لا فاكولتي دي سيونس اكزاكت 9 مازال 35 لي سال دو تي دي كور تي دي تي بي انفورماتيك الوضع ميزور 9 مازال 56 لي سال. Veillez qu'il y ait la salle de visioconférence qui est partagée par toute la communauté universitaire. Dinag الوضع ميزور سعان 2 salles de visioconférence dédiées à la faculté des sciences exactes. elles سعون un campus immense et la faculté des sciences exactes. elles سعون une autonomie totale. les espaces verts نسن ذقلنسن سعان une salle de soutenance dédiée. سعان un auditorium ذقلنسن immense. سعان un château d'eau de 500 mètres cubes immense. سعان تويلات الترونسبور سعان تويلات المكلا سعان 2 ريزيدونس يونيفرسيتير نسمي لي زاتسن اني دا يعني المذنه غيس المذنه زمرنا نروحن هذا تشندينا لو ترونسبور يلا سواء ساق بقايث يعني لا بيريفيرينا بقايث نيغ لي فيلا كاينه قربن بقايث مسيدي عيشم تيشي وقاس ايتترا دونك تويلات كويث اللان تويلة تكويث اللان ناك لو سول بوان نوار سي لا بيبليوتيك كاينه وتفكرها وراح تفك ديسي موا يدمي ان شاء الله وتفكيون وذم الا ضم قران يعني شو كنبغي غادي نير il faut voir pour croire la beauté de ce site il faut voir pour croire toutes les commodités اللي الناس داخل الكومبيوسين من اميزو pour la première fois dans l'histoire l'étudiant d'informatique, l'étudiant de recherche opérationnelle, l'étudiant de mathématiques, les courines, les TDNS, les TPNS en salle machine. Ça n'existe pas. C'est la première fois c'est l'université de Constantine. Mis à part le reste, c'est un rêve. Mais le rêve, il est réalisé à l'université. تربيه مس سعيدني اول زيد متم مساكن القرن مزوره اسم كثير كان تسداويت عبد الرحمن ميران سميث بدا en 1983 ولا شو لما ظزر دونك وين يبغون يكشمد غير تسداويت مي كومام غراني مدنن فرنسا دي كادر اثنين سالا يبارك سون ان بو بارتو دون الموند كان تربيه دونك كان juste pour continuer كان dans la lancée غوروندا يونس نفار ثنقلق ثيري غادي يبدو الواحد الوضع ميزور لا معنى اسعاد يروطار عندها الصوت سي شفناسا الكامبوس القصر ديال الكامبوس يسعى ازال 6000 من مكان القرايه ايوا يسعى كرا العطله كاينه نورمالمون لو كان يفوك اسكواسي سبتمبرينا 2015 المكتوب يخدم باللي يما كني الكامبوسين ان شاء الله نستلم pour la rentrée prochaine 2016-2017 الشغل الزيس زمر غادي نيغ هنا
جواه 40% 50% زيس العطلان ضم قران العطل اللي ديال الدور ادمينستراتيف هنا ويدي يتفن الخدمه نيا وإذا كتفن الخدمة اللي عطلا لان داغني شرا لي كونترانت ادمينستراتيف باردون ان اذا الذين يون لونغار شرا كاينه ومن بعد كيسنارا ومن بعد لو بروبريتير devrait être indemnisé, il n'a pas été indemnisé. Il y a de l'opposition. لكن يشرا l'opposition, لكن يشرا الحرص ومن بعد لي طرافون يعني والحين راه كنبغى ودنا راه كنبغى وفونسينا راه كنبغى. Mais avec l'arrivée de Monsieur le Wali, يروح يخدم يوث la visite غاردينا كوكورينا اوتينا عدن. Il a donné une nouvelle impulsion. Il s'est engagé باش ان شاء الله غادي يسجل الكونكورس سينا الى رونتري ديفدون لكني انا مصوت لي كاباسيتي داكوي تسداويت البقايت لما 52000 يمكن القرايه. Ce qui est extraordinaire, ce qui va nous permettre de continuer à accueillir les bacheliers de notre wilaya et également des autres wilayats de notre pays. نبغى نخدم تسداويتين البقايت نخدم تشمعت نبقايت تشمعت ديت مدن النور يبقايت ماشي كان يبقايت يتموثلنا. نبغى نصوت لنا الجوايه من 60 بوكوا با 70000 من المدن سداخليس في مدينه نبقايت لا ولايه نبقايت ديوث يعني la région attirante, elle est belle sur le plan naturel, elle a une histoire temporante, c'est une ville de culture, c'est une ville de scientifique, c'est un carrefour de civilisation. يعني إن المدن كويس كي زرغيهن سواء ديك الشرق ناق الغرب ناق الجنوب لعيبه ذا كويس بغانا دسنا غارن داك سداويتنا تسند مام إن المدن كي تمور البراني تسند غردينا غورنا نسعى بلوس de 22 nationalités كي سداويتنا نبقيت نسعى ان ريزو دو كوبيراسيون انترناسيونال الا نظام قران. Les plus grandes universités ندنيت ثاني خدمت ديالنا تمدن يعني نخدم الوحيد دي بروجي دو كوبيراسيون خدمت زينر كونفيونس يعني سي اون فيل اتراكتيف تستاهل يوث نتسداويت الا نطمقران ازال نتمغر نتمدينه نبقايت لا ريجيون نبقايت. يعطيك الصحة مس سعيداني أوفانا ربي نغيول شويت. Il a ce qu'on appelle le LMD. Le LMD ديوث نتغاوسا يديك شمنا سداويث سكواس نوال 2004 سكواس هي 11 سنة ما إلا السترة ديك سوا كان مزيان. Quel bilan faites-vous jusqu'à aujourd'hui de ce LMD? Est-ce que c'est une réussite? Est-ce que c'est un échec? Est-ce qu'il a ou il a en un mot? Comment vous le voyez? لو سيستم LMD شنو تمرتنا غاسكواس 2004 وتسداويت نبقايت توريت من بين تسداويين تيمزوره يشمل السيستم LMD هنا وتشم يعني السيستم LMD هنا بار كونفيكسيون خاطر نزرا كتمورا البرانيه كتمورا ندوني تاكويت زمرت التنيت سي لو سيستم LMD كي بريزون كي دومين دونك نزميرا راه غنج تمورتنا او روتري d'une dynamique internationale. Donc il y a de la réforme c'est une réforme qui a eu l'aval de toutes les instances تبوطي في l'APN تبوطي في السينات. C'est une loi qui a été mise en vigueur, c'est une loi qui a été mise en application qui sert une opinion يعني كشخص ça a une opinion très très positive par rapport au système LMD. Pourquoi? Parce que c'est un système international, c'est un système qui permet la visibilité de nos diplômes, c'est un système qui permet la lisibilité des universités, c'est un système qui nous a permis la mise en conformité des offres de formation, c'est un système d'enseignement supérieur qui permet plus de souplesse. يتسداويين نتمورتنا غاكني الا دفكنت راي نسنت فين يعنان القرايه يعلاين فين يعنان لي زوفر دو فورماسيون لي بلو بيرتينونت اي لي ميو ادابتي par rapport
aux besoins du marché du travail, que ce soit au niveau local ou là au niveau national. Sans oublier bien sûr l'international. Timur البرانيه تيداكني الا انجاجي سور لو سيستيم الاندي وزمير انت راه معاون ديك وزمير انت راه تخدم ديك من لا فو نيت با سور لا ميم لونغور دوند. دونك يلاق يعني اديلي ان سيستيم اللي تمورثنا ان سيستيم دونسينمون سوبيريور اللي تمورثنا يتواكب يفدون الوحي السيستيم انترناسيونال. على كل حال انغلف نسقري عليا يخدم ديوثنا لا ديكلاراسيون كاينه كنيه التي لي اون ريونيون ديال المواد ديسمبر غادي ان شاء الله انذا ان المدن لي بارتنير سوسيو ايكونوميك يعني tous les acteurs de la société algérienne qui s'intéressent à l'enseignement supérieur, qui ont un lien direct ou indirect سداويا لكني الا دفك نطراي نسنتكويت في السيستم ديالنا لكني الا نستقص اين يلها لكني الا نكوريجي لي كيلكو انسوفيزونس اللي شو كان زمر راني درنوه بواليش فين يعني السيستم ديالنا سي ان بون سيستم مي il faut beaucoup de moyens. Il faut beaucoup de moyens et il faut aussi revoir un peu notre méthode de travail. Justement, مس سعيداني سي شفنا سايني اين المذن الكلي لن ودي يقارن روفاناري منسن السيستم ال ام دي اسمها ديوت الماستر 2 باش هادي عندي الدكتوراه يود يخدم الكونكور ناسيونال من كل ثورة ذي فقايث ثوقت دي لونسينيمون تواخدم ستو 3 تروميث وذي تسسن انسوان قارن ذاك نسقون في ناس ندري نوت اني سيد صروحون سكيفين دوسيي هيتشور مرة دوت نعرف فقايث اون تيان بوكو بلوس دو سون دوسيي دونك ليتوديون نفقايث اسي شفنا سان خلا غيدينان ذاك نين الي ليزي دونك امكي تواليت كتشيان تمثالت ان ماذا نسداويت نلقيت ديجا يسعى une culture, il a un environnement, il a des habitudes. Il faut dire qu'il a une chance inouïe d'avoir une université qui est comme l'université Nfgaït. Mais il faut voir juste des fois هذا الزر النعمة وشوية هذا الزر النعمة وشوية ان المدن تسداويت بقيت تنزوروث يسعى ديجا لاكسي ديريكت على الماستر لي زيتيديون غنتاوي هنا 98% des étudiants تسداويت بقيت ليسونسيي تروح نتميل القرايه نسن على الماستر sans concours sans la condition ils me disent le diplômiste de licence ou يخدم une lettre de motivation et une nouvelle demande d'inscription. L'inscription en master c'est une nouvelle inscription. ذا كان ونكوني يعني نهجاد التويله تكويت الواحد لي زيكيب بيداغوجيك الوحيدين ديس المدنه يعني جو تيان à leur rendre un vibrant hommage et les équipes pédagogiques qui ont fait un travail admirable et qui sont en train de faire des efforts colossaux pour prendre en charge de la meilleure façon possible notre étudiant et notre produit de formation. Donc, la licence INS, la master INS, donc c'est une chance inouïe. Le master, on a entamé une bataille de professionnalisation des métiers et une professionnalisation des offres de formation de l'université. تزمرطات 80% على 90% les offres de formation sont à vocation académique. même نغلف القرايه عليا يخدمنا لو روبروش انك c'est pas normal que l'essentiel des offres de formation universitaire sont à vocation académique. يلزم ان ونلدي les offres de formation à vocation professionnelle. C'est une priorité pour l'université de Béjaïa. Je pense aussi que c'est une priorité pour tout le secteur de l'enseignement supérieur. Le troisième palier, c'est le doctorat. Le doctorat, on نخدم 46000 من المدن تسداويت البيت 46000 لي دكتور وديواره وتفنا الخدمه
et on va former de manière inutile. Donc, et aussi, le stade de doctorat, c'est l'élite. C'est l'élite, il a l'ختيار, c'est pour ça il a le concours. C'est pas un concours national, c'est un concours, c'est un concours local. كل تسداوي تخدم الكونكور ينس mais il est ouvert mais il est ouvert يعطيك الصحة. Donc le concours c'est vrai زيكني نسعى أزجن la note c'est la moyenne du cursus أزجن la note c'est la moyenne du concours. سورة يبدل القانون et on a attiré l'attention de notre tutelle, donc qui a fait un modificatif, un arrêté modificatif, le cursus universitaire. Il s'est engagé mais il ne faut pas dire par rapport au concours. Les étudiants ne sont pas évalués de la même manière. Mais maintenant, le jour du concours, ils sont évalués de la même manière. Donc, la note concours, c'est l'épreuve écrite, c'est le dossier du cursus universitaire. Donc, Salam, Inch'Allah, un message de la part du directeur de l'université de Fgaïth pour les étudiants de l'université de Fgaïth et Mzdan Laoulen Fgaïth. Un message de respect et de considération un message de félicitations فين في القديش فين يعني سواء لا فورماسيون نيغ لا ريشيرش تنمير يمكن كنا نخدم كلا بريس كيما نهضروا في المعاونه مليح لكني لا تسوطن اولنا غاكني لا تسوطن ثغرنا غاكني لا تسوطن لقديش نغاكويت لوبينيون بوبليك وخاصه التلفزيون ون il toujours يحضر قرانا يدادينا تنمير ثنون تنمير تكويت toute la communauté universitaire تنمير تي ذاك اديت مدن كويت تفوس المعاونه يتسداويت نلقايت ان شاء الله. تنمير ثيك مس سعيداني غاد سميتي غداك نلاد مس سعيداني سيسميس تاس الوين تسداويت عبد الرحمن ميران ذي بقايث وين كاكوني دافا فيرو دلال.